مساء الخير، عاملين ايه؟ هنعمل النهارده البطاطس دي مقبلات سهله وسريعه، ممكن تتاكل جنب اي حاجه مشويه، وممكن كمان نعملها جنب مكرونه. لذيذه جدا وسهله. يلا لو ما عملتوش اشتراك بقى في القناه اعملوا اشتراك وفعلوا الجرس عشان تشوفوا كل جديد. اول حاجه كده معايا حله ميه على النار، هنزل فيها كده بالبطاطس الصغيره الجميله دي، وهسيبها تتسلق لحد ما احط فيها السكينه كده تدخل، بس البطاطساية ما تكونش مهرية. بعد كده هقسمها كده انصاص بالعرض، ممكن نعملها ويدجز او ممكن نعملها انصاص زي ما انا هعملها كده بالشكل ده. بعد كده في طاسة على النار هنزل بشوية زيت وكم مكعب كده من الزبدة. بعد ما سخنوا معايا هنزل بحوالي 4 أو 5 فصوص توم على حسب ما انتوا حابين، بس هي طبعا اساسها التوم، وبيبقى طعمه حلو قوي قوي في الاخر. هبدأ اقلب فيه كده، مش هستنى طبعا لما يحمر، انا عايزة بس ريحته تطلع. بعد كده هجيب بقى انصاص البطاطس اللي انا عملتها، هنزل بيها بس هحط وشها كده في التوم بالظبط، وهسيبها بقى تتحمر شوية من تحت مع التوم بالشكل ده كده. هقلبها، التوم بقى كريسبي ومتحمر وشكله بجد حلو، وفي المرحلة دي التوم فعلا بيبقى طعمه حلو. قلبتها كده اهو. هبدأ بقى اضيف التوابل. عندي معلقة صغيرة ملح، ورشة من الفلفل الاسود، ممكن تضيفوا اي توابل بتحبوها، كاري، توم باودر، بصل باودر، كمون. انا ضفت بقى ملح وكزبرة وفلفل اسود وبابريكا مدخنة، وشوية روزماري مجفف، وهخليها برضو شوية كده واقلب فيها لحد ما تتشرب من الطعم اللي احنا ضفناه. بعد كده طفيت النار وضفت رشة من البقدونس، ممكن كمان كزبرة، ممكن بصل اخضر، وكان عندي شوية من الزيتون الاخضر ضفتهم كمان. وده شكلها كده في الاخر، كان طعمها رائع. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. انا قدمتها بقى مع مكرونة كده بالصلصة، كانت وجبة حلوة قوي قوي ومشبعة جدا. ما تنسوش بقى اللايك، ومع السلامة.